تحياتي لأبطال الدعم السريع، وتحياتي لعلم السودان، وتحياتي للقائد الهمام مرعب الكيزان، صانع التاريخ ومجنن الكيزان. قتلوك كذبا، قتلوك زورا، قتلوك وقتلوك وقتلوك وأنت حي. كل ما قتلوك فازدادت مهابتك وطال عمرك على السنين. يا طويل العمر، يا عين السودان، يا قايدنا الهمام، يا قايدنا الهمام، ويا قايد ثورتنا ورمز مسيرة السودان. كفاك انجم، مسيرتك ما دايرة الحان. ويا أشبال الدعم السريع ويا أبطال، النصر قريب، النصر قريب، والقضية وطن. ولو يموت أبوك وأخوك وجدك وخالك وأعز لك إنسان، الحرب حرب مصير، أن أو لا نكون. ولن ننسى شهدانا وهم كلهم أبطال، ولن ننسى شهدانا وهم كلهم أبطال. والله العظيم يا كيزان نحاربكم آخر نفس وآخر عمر وآخر طفل لن ينزل على الأرض. سنحاربكم ولو خشيتوا القبر، الحساب حارسكم. وما تخافوا الله، ما تخافوا الله. تقول لي جيش واحد؟ جيش واحد؟ وين الجيش الواحد؟ تقول لي جيش واحد، جيش بقتل في المواطنين، بدمر في البنية التحتية. ها يا اخي، الدعم السريع ده موجود، موجود برا. ديك النقع وتلا خيل النجعة. احنا ما بنركع وما بنرجع يا بايعين الوطن، يا مدمرين السودان. والله لن نركع ولن نرجع، لو يسيل الدم دم ولو يسيل للركب. واسأل الميدان عنا كم من شبل شجاع متقدم وقوات بنادقهم كلاشنكوف، طلقتهم تضرب لحد الجوف. يا كيزان، عيبتونا مع الشعب السوداني، عيبتونا مع الدول، عيبتونا مع الأمم. يا أخي عليك الله، تمشوا في القمة العربية، في الدول العربية، في ألف دول موجودة، قاعدة تقول اغتصبونا. ها تجيب تطلع عليك بنات تختن في القنوات وتتكلم لك كلام في القنوات، التاريخ بسجل. يا أخي تقول اغتصبونا. يا أخي انتوا كرامة الشعب السوداني، وانتوا شرف السودان، انتوا شرف السودان. تقولوا دمرونا، اغتصبونا. اقسم بالله العظيم التاريخ سيسجل، وابنائكم وابناء ابناء ابنائكم يجوا يلقوا التاريخ ده مكتوب. تقول اغتصبونا. ما في سوداني ابن اصول، متربي على اصول، متربي على قيم، متربي على مبادئ، يغتصب. مستحيل. دي سيناريو منكم انتوا، سيناريو منكم انتوا. سايقين البلد دي 30 سنه. يا اخي القرا خرج ما قادرين توظفوه، القاعد في النازحين ما قادرين تمكنوا لهم امكانياتهم. يا اخي بتاكلوا في الشعب، تغتصبوا في السودان. في النهايه تجي تقولوا اخر حاجه وبتخسروا المعركه، بيعوا شرف السودان باساس كونه تبيعوا شرف السودان باساس تلقوا به سمعه في الدول. حرام عليكم وحاشوا كلا. يا نحن متوقعين منكم، متوقعين منكم اخر النهايه بعد تخسروا المعركه وتخسروا وجودكم تقولوا اغتصبونا، سموها لنا في الدول. عيب يا اخي، عيب يا اخي. نحن متربيين، قارين القران الكريم، متربيين على القران الكريم، وطريقنا واحد وكلامنا واحد ومسيرتنا واحد ودربنا واحد. ما ممكن نعمل فعائل زي دي. دي سيناريو من الكيزان والفلول. يا كيزان يا فلول، والله السيناريو هذا لا ينفع، ولو تجيبوا ألف سيناريو لا ينفع. نحن مسيرتنا واحدة، دربنا واحد، طريقنا واحد، همنا واحد. لا نغتصب، لا ناكل حق مواطن، لا ناكل حق شعب. نقيف مع الشعب زي ما قال القائد الهمام، وقفوا مع الشعب، ونحن بنقيف مع الشعب. الوطن ده نحن بنفدي بدمنا، نفدي بروحنا، نفدي باجيالنا اللي لسه من بطون امهاتها ما خلقت نفدي، لكن ما ممكن نغتصب. احنا ناس يا أخي قارين قران كريم يا اخي، قارين قران كريم يا اخي. تقول لنا اغتصبنا؟ مستحيل يا اخي، دي ما من شيمنا نحن كسودانيين. جيبوا لنا عيين ستات دعاره قاعدات في دعاره يا اخي، يقولن اغتصبونا، وهن ما يمثلن السودان، وانتوا ذاتي ما بتمثلوا السودان. تيجي تقول الدعم السريع سوى، الدعم السريع اغتصب، الدعم السريع سرق، الدعم السريع. يا اخي الدعم السريع، يا اخي الدعم السريع ده دارين تعملوا فوق شنو؟ الحاجات اللي بتتكلموا عنها واللي بتقولوا عنها في الدعم السريع لا موجوده، لا حاصله، لا فيها. الشعب السوداني عارف، لكن كلامكم ده في الاعلام. خلي لو تقولوا والله نحن بنخاف الله ونتقي الله وعلى مسيرتنا وعلى قضيتنا وعلى همنا على السودان، الناس التي انظلموا 30 سنه. يا اخي اغتصبتوا في السودان، كنتوا ما سودانيين ذاتي. سوداني اصلي ابن اصول، متربي باصول وقايم باصول وشيم ومبادئ، ما بيمشي في قنوات ولا في قمه عربيه تقول انا اغتصبوني. هذه مستحيل، هذا سيناريو يا ناس، سيناريو. الشعب السوداني واعي، لكن هذا آلة حاسبة مستأجرين، يا آلة حاسبة مستأجرين. ما همكم السودان، همكم الآلة حاسبة حقتكم بس، ممكن تعملوا أي حاجة ذاتك. وانتوا الكيزان، كيزان الأس، الناس اللي قاعدين بتقولوا أي حاجة في الدعم السريع. قبل اليوم الدعم السريع ده. الدعم السريع ابونا، الدعم السريع جدنا، الدعم السريع حامي السودان، الدعم السريع سند القوات المسلحه، الدعم السريع، الدعم السريع، الدعم السريع، الدعم السريع. الليله وقت دقت طبول الحرب وانكشف المتغطى، قلت الدعم السريع فوق فوق فوق. نحن بنخاف الله ونتقي الله وعلى مسيره محمد حمدان وعلى كلمه محمد حمدان. والله يا شيخ محمد حمدان ده لو يموت، نحن والله المسيره دي ما ممكن نتخلى عنها نهائي، ما ممكن. والشيف محمد حمدان ده نحن مكان قال لنا نخش نخش، بنخش النار بنخش، بنخش في بركان بنخش، إن قال لنا نخش القبر نخش، والله مكان ما قال لنا نخش نخش. ما عندنا حاجه كلها خساره، نكون او لا نكون. دي قضيه ابنائنا. نسي الولد الطفل الصغير، نسي الليل بيجي بيتكلم، اقول لك اثنين، يا نصر يا شهاده. خلينا نحن، خلي محمد حمدان، خلي الكلام ده. والله شيف دي قضيه، والقضيه ما بتنتهي، والقضيه مسيرتها طويله ودربها طويل. والله نحاربكم زي ما قال من قبل، نحاربكم لجوج وماجوج. لو ما بتعرفوها اسالوا. نحن جاهزيه وقت الكر وفرق والموت الاحمر. تعرفنا الاسود الفريسه في الدمر. هدفنا هدف واضح، مستحيل نتغير، هنكون او لا نكون، ولا يمكن نتراجع ونتغير. اما نصر متقدم او شهاده وراء شهاده، والشهيد دم سوداني. تحياتي للابطال، تحياتي للشهداء، تحياتي لامهات الشهداء، تحياتي لابهات الشهداء، الشفاء العاجل للجرحاء، المفقودين ربنا يجمع شملهم، المأسورين ربنا يفك اسرهم، والنصر حليفا لنا. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. النصر جاء يا اخوان، النصر جاء. الشعب السوداني ان شاء الله سيعيش بالوان طيب ويعيش بالالوان وينعم بكل انواع السودان. والله العظيم النصر قريب. تحياتي لكم يا ابطال، تحياتي للشعب السوداني، تحياتنا لكل الاشاوس. اثنين بس، يا نصر يا شهاده. الله اكبر.